اعزائي الغاليين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانيين. اليوم غنقدم معكم واحد الوصفه ديال السعال والبرد. كتكون من مكونين من اللفت الابيض ومن سكر سنيده وحبيبات. من بعد ما نقينا اللفت ديالنا غادي نحكوه بهاد الحكاكه بهاد الطريقه مزيان. من بعد ما حكينا اللفت ديالنا كنديروا سكر سنيده، داكشي اللي بغيتو. داكشي كل ما درتو السكر كل ما كيخرج الماء من اللفت. واللي ما بغى السكر سنيده يدير العسل، اللي ما عندوش العسل دير السكر سنيده. وغادي نخلطوا هذا الخليط وغنخليوه داكشي اللي بغيتو، 2 سوايع 3 حتى يطلق العصير ديالو، الماء ديالو. ومن بعد غادي نشربوه ونتغطاو ونعسو باش يحيد منكم هذيك البروده وهذاك السعال اللي في الصدر. وهاد الدواء راه انا مجرباه عن تجربه، راه مخير مضاد حيوي مزيان ونافع للصحه، ما تخافوش منه. وبسلامه عليكم، خليت لكم الراحه. من بعد ما يطلق السير ديالو شربوه بالصحه والشفاء والهنا وراحه البال. بسلامه عليكم.